तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे। ما لهذا خرجنا؟ فهل نترك عسقلان بلا نصيب؟ عسقلان عظيمة التحصيل، وهي بعد من أعمال مصر. من أعمال مصر بالشام. ما الفرق؟ كلها بلاد العرب، وهي صلة الشام والمصر، فإذا استولى عليها الفرنجة. وقد علمنا أن الأسطول المصري قد شحنها بالجند والسلاح والمؤونة، ولكن إلى ما تصبر؟ هي بعيدة عن القاهرة، ولا يلبث هذا كله أن ينفذ. كما قلت لك، نحن لا نطلب عداوتك، وقد صالحناك على أن تصرف نظرك عن دمشق، ورضينا أن يدعى لك في مساجدنا بعد الخليفة وبعدي. وما حاجتي إلى هذه الرسوم؟ إنما أريد الجهاد وحفظ البلاد. ولن نخفي على أحد أن صلحنا معك لا يغير بعهدنا مع الفرنجة. عهد مع عدو الله وعدو الأمة يمنعنا من نصرة عسقلان. ما زالت الملوك تتعاهد حينا وتتقاتل حينا حسب ما تقتضي المصلحة. وأين المصلحة الآن؟ مدار الأمر عندنا أن نحفظ دمشق من الفرنجة أو من غيرهم. تعني مني؟ متى تصدقون أني لا أريد منكم إلا هذا ما تقوله أنت، أما سياسة فتقتضي الحيطة، والعاقل من يحتاط بحاضره لمستقبله، فلا ضمان على المستقبل، ومواقف الرجال تتبدل بين اليوم والغد، فلذلك نحن لا نريد خصومتك، ولكن أيضا لا نريد أن ندخل الآن مع الفرنجة في حرب لا نعرف عواقبها. ولكننا نعرف عواقب القعود عن